انا عارفه ان في قنوات كتير بدات، بس انا حاسه لسه بدري. بس الخزين هبتدي اخزن من دلوقتي. هقول لكم على افكار كتير قوي. انتظروا بس الفيديوهات اللي جايه كده وشجعوني بالكومنتات. طبعا الجزء اللي انا شلته في الكيس ده هو ده اللي انا هعمله، يعني هو ده اللي انا هعمله مهلبيه جزر وبرتقال. في الوقت ده انا طبعا كنت جهزت كده حاجه البطاطس، ما صورتش معاكم لاني كنت عملتها كتير جدا معاكم، جدا جدا يعني. فقلت ايه بلاش. احنا عملنا كده بطاطس بالاجنحه، وعملت رز كمان، وقطعت جنبه كده شويه سلطه وخلاص. واتغدينا بقى والدنيا بقت تمام التمام كده. فقولوا لي رايكم. بصوا الرز مفلفل وجميل ازاي. مش عارفه ليه بحس ان الرز في الحلل الالمونيا بيبقى احلى حاجه. فقولوا لي برضو انتوا ايه رايكم. خلصت كده والحمد لله. الشقه بقى زي ما انتم شايفين، وده كله والغساله لسه شغاله. لحد ما انا بمنتج الفيديو بسجل الصوت الغساله لسه شغاله. انا بحب انزل الفيديو في نفس اليوم. تمام. خلصت كده بقى